ما كاينش ال noir. وكاين إيه، l'arbuste. يقول لك ما كاينش ال noir. ال noir ما كندخلوش فيه، هذاك مسائل بوحدها. لا والله بصح كنهضر معاك، ما كاينش، ما عندكمش ال noir. لا، ما كاينش ال noir. كلشي كنشوف معقول. الضو، كلشي déclaré، كلشي معقول. كمل بخير. غير باش نكونوا فاهمين، حنا ماشي حنا اللي تنمولوا، راه la banque اللي كتمول، لان حنا غادي كنديروا لها المواكمه، اي كنديروا لها المواكمه. انت حنا دابا غادي انت نمشيو هو بها. البنكه عندنا حنايا. ماشي مشكل، حنا كنخدموا معاها باش نعطيوها la possibilité باش تعود تخدم. بمعنى كنبداو معاها بشوية بشويه. يعني انا مثلا واحد ال promoteur اللي مثلا معروف غادي نمشي معاه، je vais risquer معاه، le risque غادي يكون ماشي مشكل، طالع معاه لان كنعرفوا حرايفي، تبارك الله باني، بزاف عنده ديال عنده des témoins. références كبار. واحد اللي عاد بادي غادي نمشي معاه بشوية بشويه. الا غادي نمشي مع الاخر في 80%، غادي نمشي معاك انت في 30 40% حتى ل 50%، ما غنريسكيش. علاش؟ باش نشوفك بعدا انت كيفاش داير. ملي تنشوف داك الملاءه ديالك بديتي هذا انا كنطلع معاك. راه هذا هو النظام ديال البيع والشراء. فين ما مشيتي انت براسك عندك محل كتبيع وتشري، واحد جا عندك un vagabond ما غتعطيهش السلعة بحال واحد عنده محل وعنده كاين فين تشد، وعنده فين تشد، كتعرفوا بان المحل الفلاني وديالو ماشي كاريه. راه كاين بزاف ديال العوامل. واش دابا راه بيع صحاب وشراء. حنايا الفلوس الشيطه غنبداو نعطيو بحال هكا. راه بيع وشراء. هي هذه، قولها لي.